يوم 26 ماي 3 ان شاء الله جوله جديده في اكسيون. بقاو معايا نشوفوا لا كاين شي جديد. لومبادير فيل سولير 9.95 €. هاد الصوت هادو كانوا كيجربوا هكا لي زالارم، كنقول 9.95 €. وكاينه هاد الموديل هذا 3.76 €. جاردان 3.13 €. زوين الشكل ديالهم، فيهم هكاك هذيك البوله، راهم كيشعلوا بالضوء بالطاقه الشمسيه. في لي بو دو فلور كاينه هاد لا نوفوتي دي بو دو فلور رون ب2.95 €. كاينه في الكري وفي الابيض، فيهم هاد البتي ديتاي هذا زوينين، الشكل ديالهم غزال. هاد الغوتور ديال بو دو فلور في كادر اون ميتال 2.79 €. هادو كاينه في الدوري وفي الابيض وفي هاد الكحل. هاد الموديل هذا 3.49 €، حتى هو زوين. كاين دي باني 3.99 €. باني دو فيل رون اون ميتال 30 في 30 5 في 29. كاينه في الابيض وكاينه في الكحل. هذا هو الشكل ديالهم. هادو كيتستعملوا لا ديكوراسيون، اولا ديروا فيهم هكا البصله اولا بطاطا، ديري فيهم لي بلاد اولا بحال هاد الزريبيات هادو كيجيو زوينين. اون بوتيت نوفوتي في لي لونتير 3.99 €. لونتيرن دو ميتال تريسي 10 في 20.5. كاينه في الالوان 3.99 €. روز الي مانيفيك. الوغ دي فوتوفور ا ريلييف ابور دوري 1.99 €. كيجيو في لا ديكوراسيون زوينين. الريفاج ديال هاد لي فوتوفور، شوفوا اللوينات ديالهم شحال زوينين. كاينه في هاد الابيض، في الغوز وفي هاد الخضر هذا، فنين دايرين 99 سنتيم. ديروا فيهم هكا لي بانسو، صراحه الموديل ديالهم زوين. وكاين الموديل الصغيور هو هذا 63 سنتيم، حتى هما فيهم نفس الالوان. صراحه الغيون ديال لي فوتوفور بلاندي. كاينه هذا الموديل هذا، يلا شفتو 99 سنتيم، فوتوفور ا ريلييف فير اي ميتال. حتى هذا فيه الديتاي دوري غزالين هادو الالوان اللي كاينين. وكاينه خلاص هذا الموديل راه ديجا حطوه كاينين في الالوان. لو شوا حرت شنو ناخذ. شوفوا لي هذا الموديل هذا شحال زوين عاود، هاد الديتاي في الدوري تو سامبل هكا في البيض ترانسبارون، كيجيو زوينين. هادو البانسو يجيو فيهم واعرين. ديجا وريتهم لكم اللي فيهم الغوطان والزاج بحال هكا. حتى هادو الموديل ديالهم كيجي زوين 1.59 €. كاينه هاد البريزونطوار ابيجو 1.99 € سو فورم دو كور، الشكل ديالو زوين. كاينه في الابيض والكحل، نورمالمون كاينه حتى في الدوري مي جو بونس ما بقاوش. كومورال هنا معمرين 8.95 €. كاينه ديفيرون موديل. هادي شحال زوينه، فيها هاد لو بلو كي طوندونس اون سو مومون. كاينه هاد الشكل اللي فيها الخضر، وهنايا دي ميغوار اللي دايرين 6.49 €. كاينه غير البيض بان ليا في لي ميغوار، هادو اللي كيلصقوا في الباب. اللي اللور اللي داير بحال الشمس حتى هو زوين، كاينه غير في لاغجونطي بان ليا. كاينه في البيض راه كيبان اللور، سي بور لاكروشي او مور. كاينه هنايا واحد لاكورد. كاينه ديفيرون موديل. الوغ لي بلاطو 9.95 €. كاينين هادو اوفال اي رون، فيهم 51 x 32 x 7. هنايا شفت اون بوتيت نوفوتي هنايا لي سوزازيات ديكوراسيون دايرين 2.69 €، 38 سنتيمتر. هادو فنين. هاد الموديل هذا جديد، عمرني ما شفتو في اكسيون. انا عندي واحد الموديل واحد اخر فنين. هادو اليوم كاينه بزاف ديال لي نوفوتي، كنظن الفيديو ديال اليوم غادي تعجبكم بزاف. دونك هادو 2.69 €. الا بغيتوهم راهم حاطينهم دابا في اكسيون. بحال كاينه تبارك الله، كاين ما يدار. البنات كاينه جوج الموديل، كاينه هاد اللون هكا وكاينه هادو اللي فيه بحال غادي الخضر. هنايا كاينه جوج افيك ميغوار ا بيي 4.99 €. هادي تجي فوق شي هذا ديال الشوفاج اولا فشي حويط صغير، تجي زوينه، اولا فوق اون كومود، علاش لا. هاد لي بانيي 3.99 €. هاد الموديل 1.99 €. وهاد الستيتوين حلوين 1.99 €. هادو كانوا خرجوهم غير في الكحل وعندهم اليدين في البيض، ودابا دايرينهم كاريمون في البيض. نوريكم الشكل ديالهم كيفاش داير بحال هكا، زوينين الصراحه. حتى هذيك 50 € اللي في يدي زوينه. دي باني اون روتان نورمالمون كاينه ان سيت، كاينه من الصغير للكبير. بانت لي غير هذه 8.79 €. شوفوا الشكل ديالها شحال زوين، كيحمق.
الاخرين اللي كاين هذا الموديل هذا 2 € 49، وهادو ما عرفتش الثمن ديالهم. الغيون ديال البيكنيك والخرجات معمرين شويه الصراحه، دايرين هاد لي زيبيس مولان ايبيس، هذاك لي زالومات داكشي ديال الباربيك. هنا دي بلاطو فيبر دو بامبو، هادو دائما كيحطوهم في هاد الوقيته 3 € 49. كاينه ديفيرون موديل، وكاينه هاد لي بلا هادو هاد دي سالاديي. نورمالمون كاينه حتى دي زاسيت جو بونس ما بقاوش. هنا بلا فيبر دو بامبو امبريمي، هادو هما الموديل اللي كاينه. وكاينه هاد الستيل هذا بهاد الغوز زوين في الكري في الخضر، و لي بتيت كوبيل كي فون افيك 78 سنتيم. وهادو الكيسان انا كنت خديت منهم يا 2 ans وباقين عندي كما هما 98 سنتيم. بوتاي سولير اول مره نشوفهم فيغ اي ميتال ديفير كولور 2 € 99. لامب سولير ا سسبوندر ان ستيل اندستريال دايره 4 € 77. اي ارتيفيسيال دايره 17 € 95. الا بغيتوها كتضرقوا على الجيران اولا شي حاجه. في هاد اللوايه ما عرفتش شنو كنسميوها شفتوها كيفاش دايره، ها كيفاش كتجي عندكم شي حيط مزيان حطيتها واقفه باش تبان لكم. 17 € 95. اللي عندها شي بالكون اولا جاردان وبغات، ولا غير الانبو ديال الحيط فيها 90 في 180 سنتيمتر وكتإلارجا، راه كتقدروا تزيدوا تطلقوا فيها. بخو غاردان طوال دو جاردان 80 في 80 دايره 2 € 99. اللي فهمت دايرين بحال طابي كيتحط في الجاردان وفيهم ديفيرون موتيف بحال هكا. واش كيبان لكم ولا لا؟ كاين في الالوان. دونك البنات ما كيداروش في الارض. عاد سولت واحد السيده حدايا، هادو كيتعلقوا عندهم التقابيل فوق، كتعلقوهم في الجاردان اولا في شي اسباس عندكم بغيتو ديروه في الحيط. كاينه موديلات مختلفين. اكستيريور مثلا برا عندكم في الجرده اولا في كدير 7 € 95. الوغ دي بو دو فلور ا سسبوندر فيهم هكا هاد الشكيلات ديال القطيط وكليبات، كل واحد والثمن ديالو. كاينه 1 € 49 سنتيم وهذا 99 سنتيم. صراحه الشكل ديالهم حلو بزاف، هكا الوليدات الصغار يديروا معكم هكا لي زاكتيفيتي ديال الجارديناج، الشكل ديالهم غزال. سي با سسبوندر غير كيتحطوا هادو. اون بومب مان دوبل 4 € 99. غيون د كويزين ما كاينش شي حاجه جديده. بانوا لي هاد لي سالاديي 5 € 55 من الكوليكسيون لينل، هذه فيها 23 سنتيمتر وكاينين في اللوينات. كاينه هاد لا بلونش هادي كوبي اون نيتر 4 € 49، فيها 40 في 27 في 2 سنتيمتر. هاد لا مارك ريد ستون. دابا مع البيكنيك كيجيبوا بزاف هاد لا فيسيل اللي تتكون ماشي ما كتهرش. بلاطو ابواني اون ميلامين، في هذا 3 € 72، فيه ديفيرون فاريونت. وهاد الصغير 99 سنتيم. ديال هاد لي باني هادو ديال هكا ديال الباني الانج فليكسيبل اون بلاستيك 6 € 29 داير. هذا هو الثمن. هانتوما كتشوفوا كاينه لو شوا في الالوان ديال لي باك فليكسيبل 3 بياس 1 € 99. كاينه في هذا الخضر وفي هذا لو بلو، جو بونس كو سي ان بلو. هكا كينفعوا للرونجمون في لي تيغوار ولا داكشي ديال الكوزينه الصغيور. كيسان هادو 85 سنتيم كنظن. نو سي دي بلا ما عرفتش البري ديالهم. فيغ ا 20 1 € 49، مي تقدروا تاخذوهم ديروا فيهم المناضه اولا عصير. كيتباعوا 4 بياس 1 € 49. هاد البوكس فيه 4 ديال لي بواط. غادي نشوف الثمن ديالو 3 € 99. بواط كونسيرفاسيون لوكس 4 بياس اون بلاستيك دايرين بحال هكا. هادو اللي بغيت ناكد عليه البلاستيك ديالهم داك القاصح بحال دوك الرونجمون ديال الثلاجه، ماشي البلاستيك الاخر. صراحه زوينين. كاين هادو اللي كيتسدوا هكا 3 € 72، فيهم 3 بواط فريشور. دي بوتيت بواط ا سناكس 42 سنتيم، هكا ديروا فيهم شي حاجه بور لو غوتي الوليدات الصغار، ديروا فيهم هكا لي فروي سيك بحال في الصوره. كاين هذا الموديل كبير حتى هما في الالوان. لانش بوكس هنا ديروا لهم الغديوه ديالهم اولا الغوتي
تا هما كاينه بالزرق والابيض، وكاينه هاد ترانسبارون. انني ندير فيهم الفرماج اولا داك السلامي واللحم المدخن، غيجيو فيهم زويونين، خصوصا هكا في البيض للثلاجه غيجيو زويونين. هادو هما الالوان اللي كاينين. الوغ ماستر شيف سيت كوفير 16 بياس 7.95€، دايرين بحال هكا. لا بلونش اللي كتسولوني عليها دائما هي كاينه 4.49€، وهنا 7.95€. انا جيت باش ناخذ لي بواط ديال الكونسيرفاسيون، ما لقيت حتى شي وحده قالت لي غاديين يكونوا في لاسمين. نورمالمون دائما كيكونوا باش ندير فيهم الدقيق وداكشي، ناقصني بزاف ديال لي بواط، مي جو بونس غادي نرجع غدا ولا بعد غدا. درت لكم على هاد لي برودوي خديتهم ديال اكسيون ديال الشعر بوكلي. صراحه عجبني السيروم، و عجبني هاد برودوي اونتينو. الكريم هي اللي ما عجبتنيش، اللي هي هادي، لانها كتلصق. هاد السيروم كنديرو يعني كيديفيني لي بوكل، راه مكتوبه سيروم كابيلير ناتوريل 75 ml. هذا اللي كيديفيني لي بوكل هو هذا يا ربي، هو الكريم، مي ما عجبتنيش بحال اللي كتلصق، ولكن غادي نساليه. اللي عجبني اكثر هو هاد لانتينو، سي ان سبراي فيه 150 ml. دونك هذا اللي ما كنصحكمش به، سينو السيروم زوين وهاد سبراي هذا. البلاطو هادو خلاص، حتى هما كيجيو زوينين في البريزونطاسيون. كاين الصغير وكاين الكبير، في الدوغي وفي الارجونتي. هذا 3.99€، والصغير 1.99€. اكبر بلاطو كاينه عند اكسيون ديال الخشب، كيدير 56 في 56 في 6. كاينه بلون، كاينه كولور ناتوريل بحال هكا. صراحه كبير بزاف، ما عرفتش هذا شنو نقدروا نديروا فيه. اللي عندكم شي طبله كبيره بحال الصوره هنايا ديروا سو اون لونتيرن. كاينه هذا الموديل هذا 4.95€. اناناس افيك ليد كاينين في اللوينات كما كتشوفوا 2.99€، كيشعلوا من هنا. الموديل ديال لي لامب طابل اون فير بلس ابا اون فلور، هذا الخضر هذا زوين، الكولور هذه كما كتشوفوا. هذا هو الموديل، دايره 7.95€. كاينه دي بتي فيغ الكل صغيورين، تقدروا تستعملوهم بحاجه اخرى. 39 سنتيم. كاينه كاكتوس وكاينه الاناناس. لاصون كاكتوس اناناس 72 سنتيم، فيها وحده ماشي ثلاثه. دايخه زوينه هاد الشكل ديالها حتى هادي.